بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم أصدقائي في الدرس السادس بعنوان لو ستوكاج. خلال هذه الحصة سنتعرف على ما معنى un stock وسنرى أنواع les produits en stock. Premièrement, définition. Un stock est une quantité de biens accumulée dans l'attente d'une utilisation ultérieure en vue d'harmoniser un flux d'entrée, en général discontinu, et un flux de sortie, en général continu, dont les rythmes sont différents. Tous les secteurs d'activité font appel à des réserves plus ou moins importantes des stocks afin d'assurer la continuité de leurs activités. إذن فالستوك هو عبارة عن واحد الكمية من السلع لمجموعة ومتراكمة في انتظار واحد الاستعمال مقبل أو لاحق، من أجل التنسيق بين لي فلو دونتري اللي غالبا تكون ديسكونتينيو وما بين لي فلو دو سورتي وهي غالبا تكون كونتينيو. وكذلك جميع القطاعات والشركات فهي كتوفر على ان ستوك من أجل ضمان وتأمين استمرارية النشاطات ديالها. Alors نحاولوا نشوفوا un schéma qui représente le rôle ديال ستوك. par exemple مثلا في لو سيرفيس approvisionnement كيكون عندنا un stock de matières premières, l'emballage, les pièces de rechange, les matières consommables et ainsi de suite. Dans la production, on a un stock de produits semi-finis et dans la distribution, on a un stock de produits finis. إذن قلنا بأن الستوك هو عبارة عن واحد الكمية من سواء لا ماتيير بروميير أو لا برودوي فيني مجموعة ومتراكمة في انتظار واحد الاستعمال مقبل. بالنسبة لابروفيزيونمون ستوك د لابروفيزيونمون فالاستعمالات ديال لا ماتيير بروميير غتمشي لا برودكسيون pour se transformer par la suite en composants et en produits finis. بالنسبة للستوك ديال ديستريبيسيون فكيكون عندنا لو برودوي فيني اللي غادي يمشي لو كليون. نحاولوا نشرحوا qu'est-ce que ça veut dire un flux. Supposons par exemple la circulation d'un produit مثلا في هذا لو سونس. فملي كيكون عندنا كنتكلموا على لا circulation de plusieurs produits في le même sens, ce qu'on appelle le flux تدفق. إذا كيكونوا عندنا le flux d'entrée و les flux de sortie. نحاولوا نشرحوا شيء آخر، هو أنه بالنسبة لي flux d'entrée كيكونوا en général discontinus. par exemple في l'approvisionnement à un moment donné مثلا T1 on lance la commande ديال مثلا de 100 unités par exemple. alors à un moment مثلا T2 après 3 jours ou 5 jours on lance une deuxième commande, et après مثلا une semaine ou 10 jours on lance la troisième commande. donc لهذا فنقول لي فلو دونتري فهما ديسكونتيني متقطعا ماشي يوميا، العكس ديال لي فلو دو سورتي. بالنسبه لي فلو دو سورتي فهو تقريبا شاك جور لا سوسيتي كتحاول تبيع المنتوج. دونك عندنا لا سورتي الي كونتينيو. مزيان. هناك شيء اخر هو انه لي زونتربريز شينوا كيعتبروا بان ستوك مال نيسيسير. لو ستوك سي ان مال نيسيسير، فهو ضروري نيسيسير وفي نفس الوقت مال. علاش مال؟ بوركوا مال؟ لانه برومييرمون ايموبيليز لو كابيتال. شنو كيعني هاد ايموبيليز لو كابيتال؟ هو انه كتكون عندنا لونتربريز كيكون عندها مثلا واحد لا سوم دارجون اللي هي ايموبيليزي جامده واقفه، ما كنقدروش نستعملوها في حاجه اخرى. باغ اكزومبل مثلا لا فالور ديال
اون انتربريز عندها واحد ستوك اللي لا فالور ديالو مثلا 20 مليون، الوغ فهاد لا سوم دارجون الي ايموبيليزي، ما تقدرش تستثمروا في اشياء اخرى. الشيء الثاني هو انه oblige l'entreprise à assumer des charges colossales، يعني كيفرض على لونتربريز انها تحمل دي شارج كبارين، دي شارج كولوسال. ومن بين هاد لي شارج هادو كيكون عندنا لا كونستركسيون، وايضا لا لوكاسيون، ثم من بين ايضا هاد لي شارج كيكون عندنا لا مانوتونسيون، يعني لا مانوتونسيون ديال لي بيان ولا ماتيير بروميير داخله لو ستوك، داخله لو ماغازان. يعني كيكون عندنا دي شاريو اليفاتور، لي زونجين، لي كلاك، يعني لي ماشين اللي كيترونسبورتيو لنا هاد لا مارشانديز او لا ماتيير بروميير او سان دو لونتربريز، يعني في الماغازان. ثم كيكون عندنا ايضا لي بيرسونيل، يعني لي بيرسونيل اللي كيكونوا خدامين في هاد لو ماغازان. دونك إليا دي شارج اللي كتقدر تحملهم لونتربريز عن طريق هاد لو ستوك هذا. ثم ايضا الي نيسيسير. pourquoi nécessaire؟ لانه il assure la continuité de l'activité de l'entreprise، كيضمن الاستمراريه ديال النشاطات ديال لونتربريز، وكذلك éviter la rupture. شنو كتعني هاد éviter la rupture؟ ف supposons مثلا que le service production il va lancer la production مثلا d'une quantité de 500 unités من واحد d'un tel produit. alors غادي يفابريكي لنا 500 unités. alors في هاد اللحظه مثلا T1 on lance la production، وفي هاد اللحظه هادي كيكون لنا المنتوج واجد. هذا سكون نابيل لو ديلي دو فابريكاسيون، اللحظه ملي كنصنعوا المنتوج الى اللحظه ملي كيكون واجد، سي سكون نابيل لو ديلي دو فابريكاسيون. الوغ فبالنسبه الى كانت عندنا لا ماتيير بروميير ديجا اون ستوك، دونك غادي نفابريكيو هاد لا كونتيتي. سيبوزون مثلا هاد لو ديلي هو 3 جور، الوغ كدوز مثلا واحد يومين لا ماتيير بروميير كتقاد لنا من ستوك، ما كنلقاوش لا ماتيير بروميير. دونك شنو كيوقع؟ اون روبتور، اون فا طومبي اون روبتور، ما غنقدروش نصنعوا هاد لا كونتيتي في هاد لو ديلي هذا. ذن هذا سكون نابيل لا روبتور. لهذا كيجي الدور ديال ستوك باش بور ايفيتي لا روبتور. مزيان، غنحاولوا نشوفوا ان اوتر شيما اللي كيوضح لنا ليفولوسيون دي ستوك وكذلك سي كاركتيرستيك. فكما كتلاحظوا عندنا هنا كيكون عندنا لو طون، باغ اكزومبل لا بروميير سيمين، دوزيام سيمين، تروازيام سيمين، انسي دو سويت. هنا كتكون عندنا لا كونتيتي. فاول حاجه كيكون عندنا هو لو ستوك ماكسيمال، هي لا كونتيتي ماكسيمال اللي كتكون عندنا مثلا في ستوك. ثم ايضا كيكون عندنا لو ستوك مينيمال، هي اقل كونتيتي يمكن تكون عندنا في ستوك. نشوفوا كيسكو سا فو دير لو ستوك مينيمال. هي لا كونتيتي مينيمال que l'on doit détenir en attente d'une prochaine livraison. اذا كتكون عندنا ستوك ماكس وكيكون عندنا ستوك مين. اضافه الى ذلك كيكون عندنا سكون لابيل لو ستوك داليرت. لو ستوك داليرت، فهاد لو ستوك داليرت فتقريبا بحال مثلا واحد البوله حمراء، فاون فوا كتشعل كيخصنا نديكلونسيو لا كوموند. الوغ سكي سباس لا كونتيتي ديمينو جوسكا كتوصل لنا مثلا الستوك داليرت اون لونس لا كوموند. هذا سكون لابيل لو بوين دو كوموند، اللحظه فاش كنلونسيو لا كوموند. اذا هذا سكون لابيل لو ستوك d'alerte. نحاولوا نشرحوا هذا لو ستوك d'alerte. C'est il sert à couvrir la consommation du produit entre le moment où on constate le besoin de réapprovisionnement jusqu'à la mise à disposition de la nouvelle livraison. إذا قلنا ستوك d'alerte فهو ستوك اللي كيكوفري لينا لا كونسوماسيون ديال البرودوي.
اللحظه اللي كنعملوا لا كوموند الى اللحظه اللي كيكون عندنا لا ريسيبسيون. دونك هذا سكون نابيل لو ديلي دو ريابروفيزيونمون. لو ديلي دو ريابروفيزيونمون هي اللحظه اللي كنعملوا لا كوموند الى اللحظه اللي كتكون لا ريسيبسيون مثلا ديال لا مارشانديز او لا ماتيير بروميير. دونك هذا سكون نابيل لو ستوك d'alerte. Une fois la quantité كتوصل هنايا on lance la commande ثم la quantité le stock augmente tel le stock maximal et ainsi de suite diminue jusqu'à le stock d'alerte. هنا كيكون عندنا le point de commande on lance la commande وهذا ce qu'on appelle le délai de livraison. ثم كيكون عندنا ايضا ce qu'on appelle le stock de sécurité. فهاد ستوك د سيكوريتي شنو هو الدور ديالو؟ لو ستوك د سيكوريتي سي لا كونتيتي gardée en réserve afin d'assurer un niveau de service à la clientèle, sert à résoudre les problèmes de la demande, l'offre, les délais. فبالنسبه لهاد ستوك د سيكوريتي فهو اللي كيكوفري لينا مثلا la consommation ملي كيوقع عندنا ان روتار. فسupposons par exemple que le délai de réapprovisionnement مثلا هو 5 jours. alors في هذه الحاله فمرت دازت 5 jours وباقي ما وصلتناش السلعه. دونك لا كونسوماسيون كتكون يعني وصلت هنايا باقي ما وصلتناش السلعه وداز 5 jours. دونك هذا كيجي الدور ديال لو ستوك د سيكوريتي هو اللي كيكوفري لينا هاد لي بروبليم لي على livraison. ثم توصل هنا et une fois le stock augmente. مزيان نشرحوا شيء اخر. فهذا بالنسبه مثلا الستوك ديال لا ماتيير بروميير في لابروفيزيونمون. فسيبوزون مثلا كنتكلموا على لو ستوك في لا برودكسيون. فلو ستوك مثلا في لا برودكسيون فكتكون عندنا لا كونتيتي هنايا il diminue jusqu'à le stock d'alerte. فالعكس هنا كتكون عندنا بوين دو كوموند لونسمون دو كوموند. هنا كيكون عندنا لونسمون دو برودكسيون يعني اون فا لونسي لا برودكسيون. وهذا سكون نابيل لو ديلي دو فابريكاسيون. سي لو ديلي دو فابريكاسيون هو ما بين اللحظه اللي كنلونسيو فيها لا برودكسيون الى اللحظه ملي كيكون عندنا المنتوج واجد. دونك فلاحظوا اصدقائي انه ملي كنتكلموا على لابروفيزيونمون فكنتكلموا على لونسمون دو كوموند. ملي كتكون عندنا في لا برودكسيون فكنتكلموا على لونسمون دو برودكسيون. لونسمون دو كوموند لونسمون دو برودكسيون. وبالنسبه لهاد لي لونسمون دو برودكسيون فكيكون مرتبط بهم ان كو. هنا كيكون عندنا لو كو دو باساسيون دو كوموند. وبالنسبه لهنايا في البرودكسيون كيكون عندنا سكون نابيل لو كو دو لونسمون دو برودكسيون. اذا لو كو دو باساسيون دو كوموند في لابروفيزيونمون وعندنا لو كو دو لونسمون دو برودكسيون. دونك هنا كيجي الدور لوبجيكتيف ديال لا جيستيون دي ستوك انها كتحاول تمينيميزي هاد لي كو. ماشي à chaque fois on lance la commande et à chaque fois on lance la production. ثم أخيرا ننتقل أصدقائي إلى les produits les types de produits en stock. فأول حاجة كيكون عندنا le stock de matière première. بالنسبة لهذا le stock de matière première فكيكون nécessaire à la fabrication كنلقاو les pièces normalisées, les pièces spéciales كيكونوا ايضا لي بياس انترميديير فابريكي بار لونتربريز. يعني دوك لي بياس اللي كتكون مصنعاهم اصلا لونتربريز باش يدخلوا في ان اوتر برودوي. ثم ثانيا كيكون عندنا لو ستوك دو برودوي اون كور اللي هو كيكون اونتر لي ماشين. فهذا هو البرودوي كيكون فيه طور الانجاز باقي ما تصنعش باقي ما اكتملش. مثلا كيكون واحد البرودوي كيمر من 3 بوست 1 بوست 2. الوغ ملي كيكون ما بين البوست 1